السلام عليكم. مثل ما وعدناكم رجعنا وياكم بفيديو جديد يتكلم عن فنان أخذ شهرة واسعة بالعراق وخارج العراق، فنان كبير ويمثل يعني الغربية، الوسط، الجنوب، كل التمثيل يمثله ويكسب المشاهد وهو نجم. عن الفنان اياد راغب. هي معلومتك عن الفنان اياد راغب؟ أين يسكن الفنان اياد راغب؟ الفنان اياد راغب، ما هو عمل هذا الفنان؟ ما عشيرة هذا الفنان؟ كم ولد لديه هذا الفنان؟ شنو عمل هذا الفنان؟ هذا الفنان وين كان يسكن هذا الفنان في قديم الزمان؟ هوايات هذا الفنان؟ خليكم ويانا وشوفوا المقطع للأخير واستمتع بالمشاهدة. عن أياد راضي، بدأ مشواره الفني في عام 1985. راضي خريج معهد الفنون الجميلة. اياد راضي من عشيرة الماجد. اسم اياد راضي الثلاثي هو اياد راضي مؤنس. كثير من الناس يتساءل كم عمر هذا الفنان، يعني اكثر الناس ما تعرف عمر هذا الفنان. اياد راضي من مواليد 1964، اي انه عمره 50 عام بالتحديد. راضي مدرس في معهد الفنون الجميلة، اي انه مدرس مادة التمثيل بالتحديد. اياد راضي متزوج وعنده 4 اولاد، اي انه رضا ومحمد ومصطفى وحيدر. كان اياد راضي حاليا في بغداد. اياد راضي يجيد اللهجة الجنوبية والوسطى والغربية، اي انه اي تمثيل اي مسلسل يريدون منه المخرجين اللهجة يمثلها بصورة حلوة وحقيقية، واي ممثل تمثيل للفنان اياد راضي برسالة، لهذا يكسب صورة واسعة والشهرة واسعة والناس تحب هذا الممثل، واصبح نجم اياد راضي. حياتي وسلامي لشكو واحد يتابعني. دمتم في امان الله. سلام.